Hello Insta famille, j'espère que vous allez bien. اليوم غادي نقدم لكم اللي هي الوصفه ديال المروزيه. وصفه ديال المروزيه تقليديه على حقها وطريقها. اليوم بغيت نقدمها لكم بطريقتي. بيان سور الطرق كتختلف من مدينه لمدينه وكتختلف من انسان لانسان ومن عطريه لعطريه، دونك انا غنعطيها لكم بالطريقه ديالي السهله والبسيطه اكيد واللي كنبسط لكم دائما الطريقه ديال الاعداد ديال الحاجه اللي كتجيكم اكيد معقده. دونك اول حاجه بالنسبه للمقادير عندي هنايا اللحم. هادو هو الطريفات ديال اللحم اللي كنحيدو منهم الشوا وكيبقاو لينا هكا العظام وفيهم طروفه ديال اللحم، ولكن هذا لا يمنع انني زدت طريفات ديال اللحم بما ان اللحم موجود دابا تبارك الله، ولكن اغلبيه سي دوك الطروفه اللي حيدنا منهم الشوا باش كيبقاو. انا كنوريكم كيبقاو هذوك العظيمات هما اللي كيعطيونا ديك البنه ديالنا في المروزيه، وكيعطيونا يعني واحد التعليكه كي غنبغيو نقولوا لها، واحد التعليكه زوينه في المروزيه. دونك بالنسبه للمقادير راه ما راهمش كثار، واخا تيبان لكم هنايا هادشي محطوط بهذه الطريقه، ولكن راه ما كثارينش، ساهلين بزاف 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 بزاف. كيف قلت لكم هنا تقريبا عندي المقدار ديال 3 كيلو بين اللحم وبين العظيمات. غادي ندير معلقه كبيره ديال الملحه. المتملح اكيد كل واحد كيملح على القدر ديالو، انا ما صنعطيكمش القدر ديال الملحه، كل واحد ويديه وكل واحد وملحسو. دونك الملحه يعنيكم ميزانكم. معلقه كبيره ديال سكينجبير. عندي هنايا معلقه ديال الابزار. انا الا كان عندكم الابزار الابيض غيكون احسن، انا ما عنديش، ما متوفرش عندي، دونك غندير الابزار الاسود. وعندي هنايا الخرقوم، البلدي المطحون على يد، هادو كنطحنهم بيديا ولا هو لا سكينجبير. عندي معلقه كبيره ديال القرفه، وعندي هنايا القرفه عواد. بالنسبه للاضافات اللي كتخلي لنا المروزيه تسمى مروزيه هي السمن الحار، معلقه كبيره. انا السمن خديته من رواق الطيبات، ها هو دا غادي نوريه لكم كيفاش داير بحال هكا. وهنايا عندي العطريه ديال المروزيه، عندي جوج الانواع، وحده فيها الاعشاب كثيره وحده عاديه، دونك غادي نخلطهم بجوجهم. العطريه ديال المروزيه كتباع عند العطاره، كتباع في المحلات التجاريه، تتباع في اي بلاصه، يعني غتقدروا تلقاوها في اي بلاصه. وهنايا عندي الثومه بودغ. بالنسبه للثوم بودغ انايا غادي نستعمل ديال اليا برودكت اللي هي هذه. ما غاديش ندير الثومه العاديه، بامكانكم ديروا في المروزيه الثومه العاديه، انا غادي نستعمل ديال اليا برودكت لانه عندي الثوم. وعندي هنايا كذلك الزعفران الحر الاصيل وحتى هو ضروري. وبالنسبه للكسل ديال المروزيه عندي هنايا العسيله حره، ضروري تكون حره. الا كانت غتكون عسيله عاديه ديال السكر ما ديروهاش، ديروا السكر في بلاصه العسل ديال السكر، لان العسل ديال السكر كيحمض لنا المروزيه. عندي هنايا الزبيب اللي غادي نقعو غنديرو، وعندي هنايا اللوز اللي غادي نسلقو ونقليه ونزين به. دونك المقادير غادي نحطها لكم ان شاء الله كلها بالتفاصيل ديالها في البوست ولا في لا فيديو ولا ان شاء الله فين غنحط لكم هاد لا غوسيت هادي. ولكن اول حاجه غنبداو بالمرحله الاولى واللي هي الترقاد، كنسميوه الترقاد ديال اللحم. الترقاد ديال اللحم ضروري ترقد لنا ليله كامله، او على الاقل 6 سوايع. كل ما ترقد كل ما شرب الترقيده ديالو كل ما مزيان. نزيد لكم في المقادير كاس كبير بين مخلط بين زيت العود وزيت الروميه، ما كنديرش زيت العود بوحديتها. وهنايا كاس ديال الماء اللي غنخلط به هاد المكونات للتشرميل، لكن اكيد غادي نزيدوا الماء فاش غادي نكونوا كنطيبوا ان شاء الله، وديك الساعات راه غادي نوريكم. انا ما كنديرش فيها البصله لان البصله ما تتخليناش نخليو المروزيه لمده طويله، لانه الثقافه ديالنا ديال المروزيه هي كنخليوها لمده طويله وكنحافظوا عليها في الثلاجه ديالنا ولا في الكونجيلاتور ديالنا، وما تتخسرش ملي نجبدوها تتبقى زوينه. دونك بسم الله، خليت واحد البول بحال هكا هو اللي غادي ندير فيه. بسم الله، واش كيبان مزيان كيبان. غادي ندير فيه العطريه ديالي. بالنسبه للعطريه غادي نبدا باول حاجه هي الزعفران الحر، غادي نديرو في هذا الكويس ديال الماء هذا. دونك بسم الله، زعفران الحر غادي ناخذو فريمون كميه شويه، تقريبا واحد نص غرام. غادي نديروها بحال هكا وغادي نخلطوها. غنجيب معلقه باش نخلط ونرجع معكم.
دونك باش كنعرفوا ان الزعفران الحر اصلي كنديروه هكا، كيعطينا هذا اللون الذهبي، ماشي اللون ديال الخرقوم، اللون ذهبي بحال هكا. جيسبر يكون كيبان لكم مزيان. سي لا كولور ديال لوغ، سي لوغ روج كما كنسميوه. دونك غنخليوه جانبا وغادي نبداو بسم الله. الطريقه ديالنا غادي نبدا بسم الله بالسمن. غادي نديرو في البول ديالي، غادي نزيد عليه المليحه. الملحه انا هذا هو القياس اللي غادي ندير لان اللحم عندي كتير. سكينجبير، انا نعاود لكم العطريه وانا كنهضر. الابزار، الخرقوم، وغادي ناخذ زيت الروميه مخلطه مع زيت البلديه هكذا. وغادي نخلط مزيان هاد المكونات. فريمون خص هاد السمن يتفاعل ليا مع هاد المكونات هادي. من بعد ما حركنا مزيان، انتما كتشوفوا السمن بقى بحال هكا، ولكن مازالين غادي نطربوه مزيان. غنحركوه. غادي نزيد هنايا العطريه ديال المروزيه. بالنسبه لهاد العطريه ديال المروزيه والثومه، كل ما كانت كثيره كل ما كانت كتعطي كثر. هنايا عندي معلقه كبيره معلقه كبيره ومعلقه كبيره ديال الثومه. دونك فوالا معلقه ديال المروزيه. انا كما قلت لكم عندي اللحم كثير، غنضيف معلقه ديال المروزيه بالاعشاب، عطريه المروزيه بالاعشاب. وانا كنكمل تخلط. نتوما كتشوفوا الخرقوم ما يكونش كثير، لان الخرقوم المروزيه ما تتبغيش داك اللون الاصفر، كتبغي واحد اللون كيكون شويه مايل الصفوري مايل القهوي داك التعسل ديالها. غادي نزيد الثومه والقرفه عاد. دونك فوالا غادي نزيد ثومه بودر. ثومه بودر تقريبا 2 معالق كبار، لانني ما درتش الثومه العاديه. وغادي نزيد كذلك القرفه. القرفه عواد غادي نلوحها ملي كتكون كطيب. عرفتيو على رائحه طالعه ما شاء الله، غزاله غزاله فريمون بزاف بزاف. غادي نحرك المكونات ديالي. عرفتيو الريحه كيفاش طالعه بعدا غير ديال هاد التشرميله، ما تقدروش تصوروا كيفاش دايره. اكيد غادي تجي بنينه. كنشكر راسي وانا تنوجد لكم. دابا غادي نزيد هاد الماء اللي درنا فيه الزعفران شعره. وغادي نحرك مزيان هاد المكونات. الريحه ديال السمن ديجا عاطيه تبارك الله. ملي حركتهم مزيان بحال هكا غادي ناخذ اللحم ديالي. دونك هنايا في هاد لابارتي غادي نبدا نخدم يديا. اكيد بسم الله. غادي ناخذ الشرموله ديالي بحال هكا وندير فيها اللحيمات. واللحيمات وانا كنخدم يديا. ضروري خاصكم تخدموا يديكم في هذه المرحله هذه باش نشرملو مزيان. الخليط اللحيمات ديالنا يترقدوا مزيان. وانا وحنايا كنحركوا، يعني ضروري تحركوا باش تتداخل ديك العطريه في اللحم. فوالا نحاول نديرو كامل ونرجع معكم.
دونك فوالا من بعد ما درت اللحم كامل غادي نخليه يرقد ليله كامله. وعاد نرجع نكمل معكم المراحل. ضروري تخليوه يرقد، لانه كل ما رقد كل ما كيجي فتي، وكل ما كتجي ديك البنه تبارك الله وصل على النبي غزاله ديال اللحم. دونك هكذا غادي نمشي. بالنسبه للزبيب غادي غنقعوه في الماء ساعه قبل من ما نديرو. وبالنسبه للوز غادي نقيه وغادي نقليه، وان شاء الله نرجعوا غدا ان شاء الله مع الكماله ديال الوصفه ديالنا. ما تنساوش حاجه وحده، غطيوه ضروري بابي سولوفان، عاد دخلوه للثلاجه باش ما كيطلقناش داك الريحه ديالو في الثلاجه. من بعد ما خلينا اللحم ديالنا تشرمل لينا ليله كامله، فريمون الليله خليته انا بات كيصبح مرقد كله بحال هكا. الريحه ديالو عاطيه غزاله 100%. واكيد ملي كنهضروا على المروزيه خاصنا طنجره واسعه. المهم انا هذه الطنجره ديالي الخاصه بالمروزيه كنديرها فيها كل عام. غادي نحط اللحيمات ديالي فيها ونرجع معكم. نحط اللحم ديالي كله. عرفتي vous pouvez pas imaginer كيفاش دايره الرويحه ديالو. غادي نخوي الشرموله ديالي كلها. حاولوا ما تخليو حتى شي حاجه. وهذا الشيء اللي بقى هنا نزيدوا عليه شويه ديال الماء ونحركوه ونضيفوه من الفوق. مقدار الماء اللي غادي نزيد ماشي بزاف، هو كاس تقريبا، باش ما يجيناش مرق كتير. وغادي نطيبوها على عافيه فريمون مهيله، يعني نحيدو هذا الشيء كامل. وغادي نخليها طيب ليا على عافيه مهيله. بالنسبه للزبيب ما غاديش نضيفوه دابايا، الزبيب حتى المرحله الثانيه، يعني حتى كيطيب لنا اللحم باش كيتعلك لينا غنضيفو شويه الزبيب. غنزيد عاوتاني شويه ديال الماء طايب من بعد، يعني ملي يبدا يغلى ليا هاد الماء اللي عندي هنايا، هاد البلول اللي عندي هنايا، غادي نزيد شويه ديال الماء طايب ونخليها. وانا تشوفوا معايا المراحل دو ا زد. غنمشي غادي نسلق اللوز وغادي نقليه باش نزين به. الزيه ديالنا ملي كتبدا تغلي تنزيد عليها شويه ديال الماء طايب وكنخليه يطيب على راحته. مره كناخذ مغرفه وضروري ما كنقلب للفوق لتحت ولتحت للفوق وصافي. غادي نخليها حتى تقرب تزيد واحد نص ساعه هكاك، وغادي نلوح عليها الزبيب باش يطيب معاها ويطلق لنا داك التسال ديالو. فوالا المروزيه ديالي بدات كتغلي مزيان واللحيمات بداو كيدخلوا الطياب. غادي نزيد الزبيب. بعد ما زدت الزبيب غادي نحركها وغنخليه يطيب على خاطرو حتى يطيب لينا اللحم مزيان وتقلى لينا المريقه. عاد غادي نزيد العسيله حره باش تعطينا ديك التعليكه ديالها وتعطينا اوسي داك المذاق الحلو. ما بغيتوش ديروا العسل تقدروا تكتفيوا فقط بسكر وصافي. هادشي اللي كاين. كيطيب لينا اللحم كنحلو عليها باش تقلى مزيان. اللحيمات تيطيبوا مزيان والعطريه تبارك الله طالعه الريحه فنه. غادي نزيد شويه العسيله حره وغادي نخليها تكراميليزا. تقريبا عندي هنايا نص كاس ديال العسل. غنخليها دابا تقلى على خاطر خواطرها حتى تعسل ليا وتعلك ليا مزيان.